مرض السكري وعلاقته بسلس البول، حتى أن أحدهما تحدث عن والده وكيف أن مرض السكر أثر على شدة سلس البول في حياته وعطل حياته حتى الممات رحمه الله. هل فعلا مرض السكري يؤدي إلى سلس البول؟ نعم نعم، مرض السكري من أهم الأسباب التي تؤدي إلى سلس البول، وخاصة للناس الذين لا عدم انتظام السكر لديهم يؤدي إلى سلس البول بعد فترة طويلة. كيف يؤدي إلى سلس البول؟ نتيجة لضعف، يسبب ضعف في أعصاب العضلة الدافعة للمثانة، فيحصل عندهم نوع مميز اللي هو نوع الأوفر فلو انكونتيننس بسبب ضعف انقباض المثانة. خلينا نقول مثلا عندك لما تمتلئ المثانة بالبول يحدث انقباضات وتدفع المثانة. الناس اللي عندهم السكري لا تحدث الشيء هذا نتيجة للضعف في العضلة هذا، فيحصل عندهم أن المثانة تمتلئ بالبول والفائض منها يطلع، يسمونه أوفر فلو. نعم. وهنا معنى ذلك أنه من يصاب بمرض السكري حتما يصاب بمرض سلس البول؟ لا، ليس لكلهم، بس الناس اللي هو السكري يتحكم فيهم، بمعنى أنه عدم انضباط السكر أو السكر التراكمي على فترات طويلة يؤدي إلى هذا. يعني عندنا مثلا يؤدي إلى مشكلة في المثانة البولية، يؤدي مشكلة في الأعصاب، في الإحساس، يؤدي مثلا في النظر كمان. فعدم انضباط السكر يؤدي، فكلما انضبط عندك السكر التراكمي كلما قل سلس البول وجوده. أيضا من بين ما ذكر هناك سيدة عراقية قالت إن العطس والسعال القوي قد يؤدي إلى سلس البول. إلى أي مدى هذه معلومة طبية صحيحة؟ لا، صحيحة جدا. هذا ما نسميه بالستريس سيرولار انكونتيننس، وهو سلس البول الإجهادي. وهذا يحدث بسبب الضعف الصمام اللي في مجرى البول نتيجة مثلا الحمل، التغيرات الهرمونية، زيادة الوزن، الولادة. فلما يبدأ زيادة، في بداية الحلقة ذكرت أنه ضغط المجرى البول المفروض يكون أعلى من ضغط المثانة. فالناس اللي عندهم سلس البول الإجهادي أو ستريس سيرولي انكونتيننس يكون الضغط أقل في مجرى البول نتيجة لضعف مع العمر، تقدم العمر في مجرى البول، أو نتيجة لمشاكل العمليات والحمل والولادة والتقدم مع العمر وكلها هذه. أو في الرجال يكون عندهم في سرطان البروستات لما نعمل عملية إزالة للبروستات كاملة يحدث ارتخاء في صمام مجرى البول، فيكون ضغط البطن أعلى من ضغط مجرى البول. فلما يحدث الكحة، السعال أو العطاس أو الضحك أو القفز أو القيام حتى، فيحدث عندهم سلس البول. نعم.